السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شيوات وحلويات إياد. فيديو جديد اليوم إن شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفة اللي كتجي جديدة، وهي تشيكن ناغيت. واحد الدجاج كيجي مقرمش، كيجي لذيذ، كيجي روعة، لا في الشكل ديالو ولا في المذاق. وهاد الوصفة عدلتها لوليداتي، واليوم إن شاء الله غنشاركها معكم بكل أسرار النجاح ديالها. غندوزو نتعرفوا على المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. كنحتاجو في المقادير ديال الخلطة الأولى. عندي هنا في التوابل معلقة صغيرة ديال القرفة، معلقة صغيرة ديال التحميرة، معلقة صغيرة ديال الإبزار، معلقة صغيرة ديال السكينجبير، معلقة صغيرة ديال العطرية ديال الدجاج، نص معلقة صغيرة ديال الزعفران البلدي، جوج معالق كبار ديال السكر الخشين، معلقة صغيرة مع مراس ديال الصوجا، وكنحتاجو جوج معالق كبار ديال الملحة، ولتر ونص ديال الماء. هادو هما المقادير ديال الخلطة الأولى. غندوزو للطريقة وخليكم معايا. في إناء كنعملو جوج معالق كبار ديال السكر، كنعملو جوج معالق كبار ديال الملحة، كنعملو التوابل أو العطرية اللي ذكرت لكم، معلقة صغيرة مع مراش ديال الصوجا، وكنضيفو الماء وكنخلطو هاد المكونات اللي ذكرت لكم مزيان بالخلاط اليدوي حتى كيتخلطوا مزيان بهاد الطريقه هادي. هنا يطرو نص ديال الماء، كتبقى على حساب القطع ديال الدجاج اللي عندكم. كان عندكم كيلو كتعملوا لتر ونص، كان عندكم قل كتعملوا قل ديال الماء. غنخلط مزيان هاد المكونات مع بعضياتهم. وكنحتاجو كيلو ديال القطع ديال الصدر ديال الدجاج، كنرقدوه مزيان في الملحه والخل وكنغسلوه وكنقطعوه على هاد الشكل هذا. تقدروا تقطعوا الحجم اللي بغيتو، وكنخليوه حتى كيقطر مزيان. وكنكونوا وجدنا ديك الخلطة من قبل اللي شاركت معكم، كنخلطوها واحد شوية وكنبداو نضيفو ديك القطع ديال الدجاج ديال الصدر ديال الدجاج. بغيتكم ان شاء الله تجربوا هاد الوصفة، راه كتجي لذيذة، وانا متأكدة الا جربتوها بالطريقة ديالي وليداتكم راه غتعجبهم بزاف كيما عجبت وليداتي. انا عدلت هاد الوصفة، عدلتها جوج مرات في الصيف وما كانش كيكتب نصورها باش نشاركها معكم، وكتب هاد المرة عدلتها وصورتها لان كتدي شوية د الوقت باش تحضروها، لان فيها عدة مراحل. والخلطة هذه هاد الخلطة هذه أنا راه غنخليها مثلا غنعملها في الصباح، نوجدها حتى لليل، يعني غنوجدها للعشاء. وانتوما إلا عدلتوها في العشية تخليوها حتى الصباح. وكنضيفو في الأخير ديك نص كاس ديال الخل، كنضيفوه وكنخلطوا المكونات مزيان مع بعضياتهم. وغنغطي هذا الإناء وغندخلو للثلاجة، غنخليه من 5 سوايع حتى ل6 سوايع، وإلا كان ليلة من أحسن. وكنحتاجو في الخلطة الثانية، عندي هنا مكعب ديال الدجاج، معلقة صغيرة ديال الملحة، نص معلقة صغيرة ديال الإبزار، نص معلقة صغيرة ديال الزعفران، معلقة صغيرة مع مراش ديال التحميرة، جوج كيسان ديال العنبة ديال الدقيق، غنحتاجو نص كاس ديال المايزينا أو النشا. كنشبرو واحد شوية ديال الماء يكون دافي، وكنضيفوه على داك المكعب ديال الدجاج وكنخلطوه مزيان حتى كيذوب لنا داك المكعب ديال الدجاج في داك الماء اللي حنا عملناه دافي. ضروري الماء هنا يكون دافي باش دغيا كيذوب لنا، وغنخلطو مزيان حتى تخلط مزيان داك المكعب الدجاج مع الماء اللي حنا عملناه دافي. راه وصفة ساهلة وراه كتجي لذيذة بزاف. كنتأكدوا داك الخليط راه تخلط مزيان. عاد ديك الساعات كنضيفوا التوابل او العطريه اللي ذكرت لكم. هنا تقدروا تضيفوا شويه ديال الهريسه او السودانيه. صافي كنخلطوا بهذا الشكل هذا. وكنضيفوا الدقيق. هنا تقريبا ما غنضيفش ديك جوج كيسان كاملين، غنخلي منهم واحد جوج معالق بحال هيدا. وغنضيفوا ديك نص كاس ديال المايزينا او النشا، نص كاس كما كتشوفوا معايا، ها هو كيظهر لكم. يعني ما تعملوش شي كاس كامل ديال المايزينا في الخلطه الثانيه. وغنخلطو بواحد الملعقه، كنخلطو مزيان. كنبداو نضيفو داك الخليط اللي حنا عملناه ديال المكعب ديال الدجاج مع التوابل ومع الماء دافي. صافي غنضيفو غنخلطو مزيان. عاد ديك الساعات كنبداو نضيفو الماء بشويه بشويه. الماء يكون بارد، الماء ما يكون دافي، ما حتى شي حاجه، غير الماء عادي ديال الكريفون هيدا. كنبداو نضيفوه بشويه بشويه حتى كنحصلوا على واحد الخلطه
كتجينا بحال يعني نعدلوا الكيكة، يعني ديك الخلطة ما تكونش خفيفة بزاف، وفي نفس الوقت ما تكونش ثقيلة بزاف. كنبداو نضيفوا الماء، عايننا وميزاننا وحنا كنخلطوا حتى كنحصلوا على داك الخليط اللي حنا باغيينه، وفي الآخر غنوريكم القوام اللي حنا باغيينه. صافي غنبدا نخلط ونبدا نضيف الماء بشوية بشوية، ما نضيفوش الماء يعني في دفعة وحدة باش ما يجيناش الخليط خفيف بزاف، خصنا يجي بحال الخليط كيما قلت لكم ديال الكيك. صافي دابا كنضيف الماء وأنا كنخلط، باقي ناقص الماء تقريبا. هنا غنعمل 2 كيسان ونص ديال الماء حتى ل3 الكيسان ديال الماء ديال العنبة، حتى كنحصلوا كيما قلت لكم على داك الخليط اللي تقريبا كيجي بحال الخليط ديال الكيك. بحال هيدا كنخلطو مزيان باش ديك المكونات كتدخل في داك الدقيق مع المايزينا أو النشا، وغنخلطو مزيان. باقي ثقيل، باقي غنزيد شوية د الماء باش حتى كنحصلوا كيما قلت لكم على داك الخليط اللي حنا باغيينه. حنا كنخلطوا وحنا كنشوفوا واش الماء ناقص أولا صافي ما نزيدوش الماء. هنا عملت 2 كيسان ونص ديال الماء، يعني ما تضيفوش كثار وعلى حساب الدقيق اللي عندكم. هذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه. كيما قلت لكم كيجي الخليط ديالو كيشبه الخليط ديال الكيك، وكنتاكدوا داك الدقيق راه تخلط مزيان، ما بقاش كيبان لنا الدقيق يعني كيظهر. قربت لكم الكاميرا باش يظهر لكم اكثر. هذا هو الخليط اللي كنحصلوا عليه. كما قلت لكم كيجي بحال الخليط ديال الكيك. هنا داك القطع ديال الصدر ديال الدجاج خليتهم 5 ديال السوايع في الثلاجه، والا خليتو اكثر كيكون من الاحسن. انا كنت محتاجه فيه يعني للعشاء، لداكشي نتوما في الاخير غتشوفوني صورته بالليل، يعني خصو ضروري يدي الوقت باش ديك التوابل اللي عملنا تدخل في القطع ديال الصدر ديال الدجاج. كنبداو نقطرو من داك الخليط بحال هيدا، وكنعملو في الخلطة اللي حنا عملناها. طريقة ساهلة وأنا متأكدة إلا جربتوها راه ما تستغناوش عليها. تقدروا هاد الطريقة هادي تقدروا تعملوها ماشي غير في القطع ديال الصدر ديال الدجاج، تقدروا تعملوها حتى في داك الفخيضات حتى هما كيجيو مزيونين. صافي عملت داك قطع ديال الصدر ديال الدجاج كامل في هاد الخلطة هادي اللي حنا عدلت معكم، وجاني هاد الإناء جاني شوية صغير، يبقى نعملو في واحد البواطة اللي تكون هيدا تكون كبيرة باش نقدر نغطيها ونتحكم فيها في الغطا ديالها، يعني تغطى مزيان، ضروري خصها تغطى مزيان. أي بواطة عندكم يعني تكون كبيرة عملوا فيها هاد الخلطة بحال هيدا. دابا غنخوي داك الخليط كامل وغنغطيه وغنرجع ندخلو للثلاجة، وغنخليه 3 السوايع أولا 4 السوايع. يعني أنا بهاد الخلطة هادي ملي عدلتها المرة الثانية غطيتها غندخلها للثلاجة غنخليها حتى لليل. يعني أنا هاد الشهوة هادي اللي عدلت اليوم محتاجاها حتى الليل، يعني عاملاها للعيال للعشا. وانتم تقدروا تعدلوها في العشية وتخليوها حتى للغدا، إلا كنتو عاد تحتاجوها للغدا تخليوها حتى للغدا. دابا غنغطي البواطة مزيان وغندخلها للثلاجة وغنرجع معاكم نكملو. وكنحتاجو في المقادير ديال الخلطة الأخيرة اللي كتجي مقرمشة وكتجي لذيذة. هنا عندي 4 ديال الشيبس، أي نوع تقدروا تستعملوه، تقدروا تستغنوا على هاد الشيبس. وكنحتاجو 2 كيسان ديال الدقيق، كاس مع مرش ديال المايزينا أو النشا. وكما كتشوفوا معايا الخلطة راه خليت المرة الثانية 4 ديال السوايع. راه كيبان لكم يعني الضو ماشي ديال النهار، يعني ديال الليل. أنا كنصور دابا بالليل لأن هاد الخلطة قد ما بقات في الثلاجة قد ما كتعطي نتيجة ناجحة. هنا في إناء كنضيفو داك 2 كيسان ديال الدقيق، وكنضيفو المايزينا كاس مع مرش، وداك الشيبس راه أنا طحنتو حتى كيرجع بودرة، وكنضيفو شوية ديال الإبزار، وكنضيفو شوية ديال الملحة. هنا تقدروا تضيفوا السودانية، أنا ما بغيتش يعني ما بغيتش هاد الوصفة تجيني حارة، بغيت يعني غير داك المذاق ديال الشيبس مع التوابل راه كيجيو لذاذ بزاف. وكنخلطو مزيان بهاد الطريقة هادي كنخلطو. هنا غنوريكم 2 ديال الطريقات، الطريقة اللي عجبتكم غتقدروا تستعملوها. هذا هو الشيبس ملي كنطحنو. أنا عملت غير شوية، يعني غنعمل منهم غير حبات، ما غنعملش يعني الكمية كاملة بهاد الشيبس. كنشبروا القطع ديال الصدر ديال الدجاج كنزولوه من ديك الخلطة وكنعملوه في الدقيق. هذه الطريقة الأولى اللي غنشارك معكم تشوفوها. كنعملو في ديك الدقيق وكندخلو مزيان الدقيق في ديك القطع ديال الصدر ديال الدجاج،
وكنرجعوا نعملوه كتكون عندنا واحد الزلافه فيها الماء، وكنرجعوا نعملوا ديك القطع ديال الصدر ديال الدجاج في الزلافه اللي عندنا فيها الماء يكون عادي. هيدا دغيا كندخلوا ديك القطع ديال الصدر ديال الدجاج وكنقطروه وكنعملوه في ديك الخلطه اللي حنا طحناها ديال الشيبس. هنا الشيبس راه بين المالح وبين الحار، يعني راه كتجي واحد المذاق روعه. كما قلت لكم انا الشيبس راه ما نعملش منه كيلو كامل، يعني غير واحد يعني تقريبا شي 5 ولا 4 ديال القطع ديال الصدر ديال الدجاج، وكنرجعوا عاود نعملوه في الدقيق مع المايزينا، وكندخلوا داك الدقيق مع المايزينا مزيان وكنفضوه واحد شويه، وكنرجعوا نعملوه في ديك الماء، وكنهزوه دغيا مباشره كنقطروه ما كنخليوهاش في الماء بزاف، وكنفندوه في ديك الخلطه ديال الشيبس. راه كتعطيه واحد المذاق غزال كيجي بحال اللي كيتباع في المحلات، وكيجي حسن بصراحه، كيجي لذيذ بزاف، لان انا ديال المحلات كليتو، يعني كيكون حتى هو مزيون بحق ما كيكونش بحال ديال الدار، وكتعرفي راسك شنو كتعدلي فيه، لان الاخطر في هاد الوصفات هادم هو داك الزيت اللي كيقليو بزاف. انا كيلو ديال هاد الصدر ديال قطع ديال الصدر ديال الدجاج غير قليتو المره الاولى، ملي بديت كنجبد كنزولهم وكنرجع نعمل قطع اخرين، كيبدا الزيت كيكحل. يعني تصوروا نتوما ديال الزنقه راه كيبداو يقليو به حتى ل 20 كيلو حتى ل 50 كيلو، وداك الزيت راه كيكون كحل. من احسن هاد الوصفات نعدلوهم لوليداتنا في الدار، وكيكونوا صحيين اكثر واكثر، وكتعرفي راسك شنو كتعطي لوليداتك. دابا عملت يخرين بشيبس، وهادو بقى نخليهم غير بهاد الدقيق اللي انا عملت، وكتكون عندنا واحد المقله اللي كنعملوها فيها كميه ديال الزيت تكون زايده، وكنخليو في الاول تكون البوطه مجهده. ملي كيسخن الزيت مزيان كنرجعوا البوطه تكون الحراره ديالها يعني اولا تكون متوسطه، ما تكونش مجهده بزاف، باش ماشي يتحمروا من الداخل يبقاو لنا خضر. حنا بغينا هاد القطع ديال الصدر ديال الدجاج يطيب مزيان يتقلى مزيان. كما كتشوفوا معايا هذاك اللي عملنا لهم تشيبس راه غير جاوني غير 4، وياخرين هما اللي فيهم غير الدقيق والمايزينا، حتى هما كيجيو مزيونين بجوج بيهم، ما كيجيش شي فرق يعني متغير. وما نقلبوهمش ديك الساعات، نخليهم حتى يبداو يبانوا لنا بحال هيدا كيتحمروا، يعني محمرين من الجناب، عاد كنقلبوهم وكنخليوهم يتحمروا مزيان باش كيجيونا مقرمشين، وكيجيونا بحال اللي كيتباعوا في المحلات واحسن. وبصراحه هاد الوصفات تستحق تجربوها ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا معايا يعني ديك القطع ديال الصدر ديال الدجاج بدا كيتحمر، والعيال راهما واقفين عليا كيتسناوه فوقاش يوجد، لان كما قلت لكم انا هاد الوصفه عملتها للعشاء. هنا كتكون عندنا واحد الشبكه هيدا كنعملوها في واحد الطبسيل، اولا كتعملوا الكاغيط ديال المطبخ. صافي هنا حتى كيتحمر مزيان. هنا راه الضو راه ما كيبانش مزيان، يعني كما قلت لكم انا صورته بالليل، وكنبدا نزيد ديك القطع اللي باقي لي وغنستمر بهذه الطريقه، وان شاء الله غنتلاقاو اللي غيوجدوا. التشيكن ناغيت ديالنا صباح واجد، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتعدلوا بالطريقه اللي شاركت معكم اليوم. ما قليتوش كامل، يعني كيلو بزاف باش نقليوه كامل العشاء. اللي بقى لي غنعملوه غنردوا للنبيله، والساعه اللي كنحتاجوه كنجبدوه، كنعملوا هيدا كنقدموه في الطبسيل لوليداتنا والعائله ديالنا، كنرافقوا معاه اما كيتشوب اولا مايونيز، اي حاجه تقدروا ترافقوا معاه. هيدا شي شلاضه اولا شي صوبه تكون ديال القرعه، هيدا كما كنعرفوا دابا حنا الشتا. دابا غنستمر حتى غنعملوا في هذا البلاطو. وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى هاد الوصفه اللي شاركت معكم اليوم، اللي بصراحه كما كنقول دائما تستحق التجربه، تعدلوها العائله ديالكم ووليداتكم. وكما قلت لكم اي حاجه كتعدلوها في الدار يعني كتكون صحيه كثر. كما كتسمعوا التقرميشه ديالو كيجي مقرمش، كيجي طايب من الداخل، كيجي داك الدجاج لذيذ بزاف. بصراحه يستحق التجربه. بغيتكم ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه وتكتبوا لي في التعاليق اللي كتفرحوني بها دائما. وانا بصراحه انا هذه الوصفه كما قلت لكم عدلتها 2 ديال المرات في الصيف وما كتبليش نشاركها معكم. الدجاج راه قد ما خليته قد ما كيجي طري، وكيجي مقلي، وكيجي طايب مزيان، وكيجي لذيذ في نفس الوقت. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش تشاركوه مع الأحباب والأصدقاء باش ينال الفائدة. ودائما كنقول لكم شكرا بزاف على التعاليق اللي كتكتبوا لي. تبقاو على ألف خير، ونتلاقاو فيديو جديد إن شاء الله.